الا كنتي كتفكر انك تجي المانيا ودير التكوين المهني هنايا، في هذا الفيديو هادي غادي ن partager معاك ال blueprint، غادي ن partager معاك ال process الوحيدة اللي كاينه باش انك توصل وتقدر دير ال Ausbildung. كاين خمسة ديال الخطوات اللي ضروري انك تمشي معاهم وحده تبع وحده. يعني كاين واحد ال process اللي طويلة شويه، اللي فيها على الاقل عام، يعني خصك تكون عارف شنو خاصك دير دابا في الوضع اللي انت فيه. غادي نعطيكم هذا ال process هادي وغادي نحاول انني نشرحها لكم شويه. ولكن قبل ما نبدا، ضروري انك الا مازال ما كنتيش داير subscribe، هبط لتحت دير subscribe. الا كان عندك شي تساؤل خليه ليا في ال comment، ولا صيفط لي message في فيسبوك ولا في انستغرام. ولكن ما تصيفطش لي السلام، صيفط لي direct السؤال ديالك، حيت كيوصلوني بزاف ديال les messages فاش كنشوف السلام. يعني صيفط لي direct السؤال ديالك باش نقدر انني نعاونك الا كاين فاش نعاونك. so نبداو في هاد la process هادي ولا في هاد الخمسة الخطوات هادو اللي قلت لكم كيديو واحد الوقت، يعني عندك واحد العام. واول حاجة اللي normalement خاصك تكون كتعرفها هي اللغه. يعني ضروري كيخصك في قانون فيه ال minimum B1، يعني باش انك تجيب ال certificat ديال B1. مازال ما بديتيش المدرسه، مازال ما بديتيش اللغه، راه انت مازال ما بديتيش الخطوة الاولى. donc ال process الاولى ولا اول حاجة في هذا ال process هذه هي ضروري خصك تدخل شي مدرسه ولا تعلم اللغة لراسك. ماشي ضروري انك تدخل المدرسة الا كنتي كتقدر دير self education، يعني الا كنتي كتقدر تقري راسك براسك. انا قريت راسي براسي، ولكن en même temps كنت داير المدرسة كنعاون بها. so ضروري انك تبدا ال centre ديال اللغة وكيخصك ال certificat ديال B1، يعني ضروري هذه في ال dossier، وراه ال minimum B1. ولكن راه باش ما زدتي راه كيتزادوا الحظوظ ديالك. يعني تقاتل على ال B2، ال B2 هو اللي كاين الوسط، هو اللي كيتقبل بزاف. تقاتل على ال B2 راه غادي تجيبو، راه ما صعيبش. هاد ال process هادي ديال المدرسة كنظن انه غادي دير لك واحد 7 شهور، 8 شهور ال minimum. هادشي الا جاب الله كنتي طيار، يعني عاطي وقت 100%، غادي يدي لك واحد 7 شهور. ولكن الا كنتي غادي معاه بشوية يقدر يطول معاك. so ضروري انك خصك دير واحد الهدف بين عينيك ديال انك تعلم اللغه، هي اول خطوة اللي ضرورية بزاف. من غير هاد الخطوة هذه ما تقدرش انك دوز الخطوة الثانيه، حيت كما قلت لكم هاد ال process هذه هي كتجي وحده تبع وحده، يعني ماشي ما غاديش تزرب شي حاجة اخرى. يعني ضروري يكون عندك ال Deutsch skills، ماشي انه يكون عندك غير ال certificat، ولكن كتقدر انك تهضر وكتقدر انك تعبر على الافكار ديالك. هذه واحد الحاجة اللي ضرورية وما صعيباش. يعني فاش كتعلم اللغة راه في الاول كيجيك داكشي صعيب، راه غير كتفوت واحد ال niveau ديال A2 كيجيك ال A1، ال A2 كيكون صعيب شويه، ولكن راه غير كتفوت ال A2 كتدخل B1، داكشي راه كيبقى كطيح في ال process ديال الساعه، كتولي كتقدر انك تهضر بالالمانيه وكتقدر انك تفهم بزاف ديال الكلمات. so ضروري انك ت investir الوقت وتشد الدبلوم ديال اللغة اللي غيدير لك ال minimum 8 شهور. هذه هي الخطوة الاولى. الخطوة الثانية هي ال Lebenslauf وال Zeugnis. اشنو هي ال Lebenslauf وشنو هما ال Zeugnis؟ ال Lebenslauf هو ال CV ديالك، وال Zeugnis هما النتائج ديالك ولا les diplômes اللي عندك. هاد الحوايج هادو خصهم يكونوا مترجمين بالالمانيه. يعني انت خديتي ال B2، انت في المرحلة الاولى خديتي ال B1، B2، انت وصلتي دابا لل niveau ديال ان الوراق ديالك ترجمهم. ضروري تقاد Lebenslauf اللي ماشي ضروري ترجمه عند شي واحد. غادي ن partager معاكم واحد ن partager معاكم فيديو كيفاش تقدر انك دير واحد Lebenslauf اللي واعرة ديال بصح، وحتى حيت هنا كيطلبوا معايير اللي كتكون ضروري خصها تكون في ال CV ديالك. يعني ماشي غادي دير شي CV مخربق، داكشي خص يكون في واحد ال table اللي يكون داكشي تال اش تيقولوا Reihenfolge ولا التسلسل ديال كل هادي. غادي نحاول نقاد لكم شي فيديو غادي نشرح لكم ال plan ديال Lebenslauf كيفاش تقدر انك ديرها. ال Zeugnis ديالك اللي هما يا اما الشواهد اللي عندك des diplômes ولا النتيجة ولا النتيجة المدرسية ديالك. هاد جوج حوايج هادو. مثلا عندك الباك، راه الباك هو ال Zeugnis. عندك ديبلوم ديال هادي، راه ال Zeugnis هو سميتو. غير هو خصك دير لهم Anerkennung، و Anerkennung كاين واحد ال office اللي خاص، حيت المانيا دولة بيروقراطيه، اللي سميتو Zeugnis-Anerkennungsstelle des Bundeslands. يعني كل Bundesland عندها واحد Zeugnis-Anerkennungsstelle اللي هو بحال قلتي واحد البيرو، نسميوه حنا واحد البيرو، هما اللي كيديروا لك ال Anerkennung اللي هو المصادقة بالدبلوم ديالك. ضروري خص يكون عندك ال Anerkennung. والحاجة اللي مهمة في هذا ال Anerkennung هو خصو يكون مخصص، هو كيكون مخصص كل Bundesland. في Deutschland، في المانيا كاينه 16 Bundesland، كاينه البايرن مثلا، كاينه هيسن، كاينه فرانكفورت. خصك تعرف يعني تقرر اين Bundesland فاش باغي تعيش وفاش باغي تقرا. من بعد ما كتختار ال Bundesland عاد باش كدير ال Zeugnis ديال هاد ال Bundesland، حيت كل Bundesland، كل عماله، نقولوا حنا Bundesland هي عماله، كل عماله عندهم الاعترافات ديالهم ولا المصادقة ديالهم ديال الدبلومات خاصه. يعني خصك انت. تقرر اينا Bundesland عاد باش كدير ال Anerkennung ولا كدير المصادقة les diplômes ديالك. هادشي هذا فيه واحد شويه، كتخلص واحد شويه، ما بين 100 اورو و 150 اورو، قول واحد 1000 درهم و 1500 درهم باش كيتقام عليك هذه المصادقة هذه. من بعد فاش كدير المصادقه، هنا كتجي الخطوة الثالثه. الخطوة الثالثة اللي هي ال Bewerbung. كتقدر انك ديك الساعة عندك Lebenslauf ديالك مترجمه، عندك ال certificat ديال B2، عندك ال Zeugnis ديالك مترجمين و Anerkennung. هنا كتقدر انك دير ال Bewerbung. هنا كتبقى كتقلب، انت اختاريتي ال branche، عرفتي ال branche اللي باغي دير، غادي تدخل الانترنت. غادي ن partager معكم يعني des sites فين غتلقاو ال Ausbildungsstelle، غادي تلقاوهم في ال description، ausbildung.de ولا كاين بزاف، كاين Indeed، كاين بزاف ديال المواقع. كتبقى تقلب على الشعبة اللي باغي دير وكتبقى دير ال Bewerbung. هادي واحد الحاجة اللي ما تحتاجش فيها حتى شي واحد، غتبقى ديرها بوحدك. غادي ن partager معكم حتى كيفاش انك تكاد واحد lettre de motivation، حيت يعني فاش كتصيفط ال Bewerbung ديالك ضروري كيخصك تكتب واحد ال Bewerbung اللي هو كيتسمى lettre de motivation، ومن الاحسن انه يكون يعني خاص بكل شركه. يعني ما غاديش تكاد واحد ال Bewerbung يعني في واحد texte بحال lettre de motivation بالفرونسي كتبقى تدفع الشركات. غادي ن partager معكم فيديو كيفاش انك تستعملوا ال AI، تعاونوا بال AI وتكادوا واحد ال Bewerbung اللي هو spécifique لكل شركه. هذه الخطوة الثالثه. بعد ما كتسالي هذه الخطوة هذه ديال ال Bewerbung ديالي، كتقلب، دفعتي بزاف كما قلت لك، انا كاين هنا في المانيا ودفعت بزاف ديال ال Bewerbung. يعني انت كاين في المغرب، حاول انك تدفع، يعني ما تيأسش، تدفع بزاف، حيت راه كاين بزاف ديال الشركات في المانيا، كاين بزاف ديال les Stellen. حاول انك تكون ذكي، قلب على ال Bundesland، سول على راسك ال Bundesland اللي فيها الطلب. وهنا كتجي الخطوة الخامسة اللي هي الفيزا. باش انك تدفع الفيزا كيخصك ثلاثة ديال الحوايج: كيخصك ال Vertrag، كيخصك يعني خص ضروري يكون مسيني، من الاحسن يكون مسيني من عند ال Arbeitgeber ديالك، كيخصك يعني ما يكفي من الفلوس، يعني كيخصك شوية ديال الفلوس تبيلو ما تصرف على راسك، 7000 درهم حتى 10000 درهم، يعني ماشي بزاف باش انك غير تصرف على راسك، حيت عارفين بلي Ausbildung كتخلص فيه، donc ما كيكونش المشكل بزاف في هذه القضية هذه. والحاجة الثالثة اللي مهمة بزاف اللي هي ال Krankenversicherung ولا التامين الصحي. التامين الصحي يا اما كيوقف معاك وتيقادو لك ال Arbeitgeber ديالك والشركة اللي قبلاتك، ولا كتقطعو هنا في المغرب، كتمشي عند شي assurance كتقطع التامين الصحي. une fois كتوصل لالمانيا، اول حاجة خصك ديرها قبل ما تبدا ال Ausbildung، قبل ما يبدا ال Ausbildung ديالك، ضروري خصك تكون عندك ال Krankenversicherung، حيت واحد الحاجة اللي مهمة وضرورية لاي واحد هنايا في المانيا. نهار كتمرض ولا كيوقع لك شي حاجه، كتلقى راسك مسوري، غادي تمشي الدواء ما كتخلص والو. donc هاد l'assurance هادي واحد الحاجة اللي مهمة بزاف انها تكون في الفيزا ديالك. وهذا ال processus هادي ديال الفيزا راه كدي واحد شوية ديال الوقت وحتى ديال الشهور. ال dossier ديالك كيتصيفط لل Bundesagentur اللي كاينه في ال Bundesland اللي اختاريتيها، وتما كيتريط ال dossier ديالك، كيشوفوا واش ديك الشعبة اللي دفعتي لها، ياك ما كاين بزاف ديال الناس من ال EU اللي دافعين ليها ولا من المانيا، حيت راه ضروري كيسبقوا الناس ديالهم على باش كيسميشو. ولكن راه كاين الطلب، راه كما شفتوا في la vidéo الاخرى اللي بارطاجيت معاكم، راه لحد الان باقي الطلب بزاف. خصك تكون ذكي في الاختيار ديال الشعبه. وواحد الحاجة اللي مهمة بزاف اللي كنصح بها اي واحد، ما تحاولش دير شي شعبه غير باش انك دير الفيزا. ضروري دير شي حاجة اللي كتبغيها. ضروري الحاجة اللي باغي دير انت خص يكون عندك فيها واحد شوية ديال يعني كتبغيها كتستمتع بها، فهمتي؟ حيت واحد الحاجة اللي ممكن انك ديرها واحد الوقت طويل، وحتى في ال Ausbildung غادي يجيك ساهل. يعني ما تحاولش انك تفكر في شي شعبه اللي ما تنفعك بوالو. حاول انك تلقى شي شعبه اللي في الوسط، اللي مقبولة au même temps انت غادي تعجبك. المهم الخطوه الخامسه باش ما نساوهاش. الخطوة الاخرى اللي هي فاش كتجي لالمانيا، اللي غنديروا عليها واحد الموضوع، كاع داكشي اللي غيخصك، كيفاش المسائل حتى كتستقر، شنو هما les systèmes. باقي غادي يجيو بزاف ديال les vidéos في هذه القناة هذه. الا ما كنتيش داير subscribe، هبط لتحت دير subscribe، حيت غادي نبدا نبارطاجي معكم les vidéos اللي غادي ينفعوك ديال بصح. والا كان عندك شي تساؤل، هبط لتحت خليه ليا في commentaire. وهادشي اللي كاين. till the next one، peace out.